الحقيقة ب 2011 بلشت الأحداث بسوريا. كانت ظروف صعبة علينا كلياتنا، ولما جيت لتركيا كمان قررت إنه أعمل الشيء اللي بدي إياه واللي بحبه اللي هو الموسيقى. فأول ما بدأت بتركيا بدأت بالتعليم آلة العود لبعض الأشخاص. بعدها قررت إنه أتابع عملي في موضوع صناعة آلة العود، الآلة اللي بحبها والآلة اللي بعرفها. ومثل ما شايفين صار في ورشة وصار في شغل، الحمد لله رب العالمين، والأمور ممتازة الحمد لله. قربا من سوريا، قرب العادات والتقاليد، قرب الموسيقى، يعني خلينا نقول في تقارب جدا قوي بين الموسيقى التركية والموسيقى العربية. زائد أنه الثقافة التركية ما كانت أبدا غريبة عننا نحن كسوريين. من ضمن الكورال في شباب وبنات، في سوريين وأتراك وأجانب ومن جنسيات مختلفة. ما كان عم نشوف مين، يعني ما بنطلع شو خلفيته، شو دينه، شو عرقه، شو لغته، بنطلع بس إنه بيحب الموسيقى أو لا. وكان هذا الشيء اللي جامعنا، وهذا الشيء اللي عم يخلي المشروع ينجح ويخلي الناس تحب تشوفنا. Sen nerelisin, sen kimsin, sen nesin, hangi dine değil. O müzikle gerçekten bir bütün ve o heyecanla, o ne bileyim bir sürü isim koyabiliriz. Aşk diyebiliriz, sevgi diyebiliriz. Yani ne aklımıza ne geliyor, dünyanın en güzel şeyler, dostluk diyebiliriz. Yani bunları hepsi o sahnelerde tek tek yaşıyoruz ve yaşadık ve umarım. O yüzden müzik evrensel dil diyorlar. Aslında sebebi bir tane nota meselesidir. Nota yani bir ortak bir dildir. Japonca olsun ya Farsça olsun ya Türkçe olsun, o notayı biliyorsa konuşabiliyor. Notayı da bilmiyorsa, kulağı varsa, çalabiliyorsa, okuyabiliyorsa, yan yana gelip ortak bir ürün çıkartabiliyorsa, bir kelime konuşmadan. Bundan daha güzel ne? %100 anlaşma. زائد انه الموسيقى هي اللغه اللي بتجمعنا اصلا. لما انا اعزف قدام حدا تركي، اذا عجبه عزفي رح يحبني ببساطه، رح ينسى انا من وين، لانه لغتي اللي هي الموسيقى دخلت لقلبه مباشره. يعني أنا مجرد أعلنت عن الكورال، أعلنت إنه بدنا موسيقيين، صار يجي موسيقيين عرب وأجانب وسوريين ولاجئين وأكراد من بلدان كتير مختلفة، وكلهم كانوا كتير حابين فكرة إنه يغنوا موسيقى عربية وتركية. فكانت يعني كانت الأغاني عم تخلي الموسيقيين ينصهروا مع بعض، عم يشكلوا قوة كتير حلوة على المسرح، وعم تخلي الجمهور يحس بهي القوة ويحس بهذا الاندماج ويستمتع فيها. يعني هاي نقاط القوة اللي أنا كنت بعتبرها موجودة بالكورال، إنه المستمع عم يتلقى أكثر من مجرد لحن، عم يحس بألفة واندماج عن طريق الموسيقى وعن طريق الأغاني. Şöyle, Türkiye'de zaten yaptığım performansları, çalışmaları çoğu öğrencilerime dahil ettiğim için ve yerli müzisyenlerle çoğu çalışma aldığım için benim kitlem Türkiye'deki yaşayan Türkiye'deki vatandaşlar. %99, %98 onlar. Hatta bize davet ediyordular ki, atıyorum Mülteci Derneği'nden bize davet ediyordu. Biz onlara için çalıyorduk. Sanki biz buralıyız, ben buralıyım, onlar için bir şey yapıyorum gibi durumlar da oluyordu. Ben de mültecim diyecektim. Bak ben de yabancıyım, başka bir ülkede göç etmişim. O yüzden öyle desteklerimiz de oldu. اشتغلنا على شيء موجود بالموروث الشعبي لهي الشعوب. خلينا نقول هلا مثلا في اغنيه معروفه جدا كتير، وين ما قلتيه لأي حدا سوري رح يعرفها وأي حدا تركي رح يعرفها، وأصل الأغنية أرمني أصلا. تمام. الأرمني كانت الأغنية اسمها كاروني. تمام. عند الأتراك اسمها أوندا بوندا شونديدير، وعند السوريين اسمها فطومة. يعني هي الأغنية هي
غنيناها ب3 لغات تقريبا، باللغة الأرمنية وباللغة العربية وباللغة التركية. الكل يحبها والكل يتفاعل معها، مو مهم الكلام، المهم اللحن، قريب من القلب، موجود بالذاكرة، فطبيعي جدا انه الكل يتفاعل. هلا على الصعيد النظري في الموسيقى العربية والموسيقى التركية هن لهم نفس الأساس النظري، بمعنى انه المقامات هي نفسها بالمجمل او بالاساس، خلينا نحكي. الايقاعات بجزء كبير مشترك. بيبقى خصوصيات اللغة اللي هي بتفرق كل منطقة عن منطقة، اما الاساس فهو نفسه. Müzik içerisinde farklı kültürler birbirinize çok etkileniyor. Yakın coğrafyalar illaki birbirimize çok etkileniyor. Etnik müzikler zaten bunu çok belirgin görüyoruz. Bu dilleri aynı besteye, aynı esere hangi dile ya hangi millete ait, hatta çok zamanlar çıkartamıyoruz. Bu kime aittir ya yapamıyoruz. Öyle bir iç içe geçmiş vaziyette oluyor. Böyle o karışım var. أنا بشوف إنه دائما في مكان للموسيقى ودائما في مكان لهيك أعمال. بالعكس بلاقي إنه الموسيقى هي الأداة الوحيدة اللي ممكن تجمع، باعتبار إنه في كتير أشياء تفرق، في سياسة تفرق، في حدود تفرق، في خريطة وفي جوازات سفر وفي فيزا، باعتبار في كتير أشياء تبعد هالشعبين عن بعض. عم بحكي عن سوريا وتركيا تحديداً. بحس إنه الموسيقى أكتر شيء في تقرب. Bir sanatçı bir kültürün dokunması ve o kültüre daha geniş ilerleye taşıması sebeplerden bir tanesi göç sanattır.